ما تبقى كلها مستودعات، نحن فايتين عليهم وشايفين. تمام. بس يعني بس انه في معتقلين اجوا لهون؟ صور هذا المكان للضابط غريب بيعرفوا؟ ايه تمام، في معتقلين خلص. في اهالي كانت حرام قلبها، يعني اجوا لهون وقالوا لكم انه في حدا معتقل. هاي الغرف المقفولة اشو فيها؟ كلهم هذول بدكم هلا افتحي لنا، افتحي لنا واحد. طب شلون بدنا نفتح نعرف ايش في جوا؟ بس لحتى اورجيك هون. يعني هاي غرف معتقلات، هاي مو غرف عادية، هاي بدنا نشوف ايش في جوا، يمكن ضمن المستودعات. فضينا. حمامات، هون حمامات، صور تفضل. هي تحت كلية الصيدلية. هون صار مشفى الأسد الجامعي. لا تمام، الأبو شغلنا تحت بالأبو، ما بتوقع. أنا بس مشان أقول لك إنه مفتوح، ما بتعمل أبو أنت وفاتح الدنيا على هذا. هلا طلعنا للمكان اللي كنا فيه. يعني الكلية طول عمرها هيك. تمام. هلا بالنسبة للفوق دكتور هذول فتحتوهم؟ فتحوا. كلهم فتحوا. فتحوا وين بس تحت؟ لا بأس تفتحوا أنتم. نتأكد. لأنه ما بيطمئن قلب الإنسان. صحيح مضبوط. هلا شوف لكم وين المفاتيح، شوفوها كلها. هاي هلا صرنا رجعنا للطابق ذاته. تمام، لا شغلنا تحت، شغلنا تحت. بس تنجيب مفاتيح. ما تسكر.